بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرجو أن تكونوا بخير وبصحة جيدة إن شاء الله. سنواصل الحديث في فصل الأشجار، وموضوع اليوم سنتكلم فيه عن شجر القصب ومنافعه، وأبدأ الاقتباس بحول الله. القصب هي شجرة معروفة وأصنافها كثيرة، منها قصب السكر وهي أنفعها والأحسن منها ما يوجد بأرض مصر، ومنها قصب الذريرة يجلب من نهاوند، ومنها قصب القنا بأرض الهند ويتخذ منه الرماح. يقال إنها تحترق لاحتكاك أطرافها عند هبوب الرياح، فيتخذ من رمادها الطباشير، وهو ينفع من الخفقان وأورام العين الحارة، ويقوي القلب، وينفع من الحميات. ومنها القصب المشهور، ومن خواصه أنه إذا ضربت الحية بقصبة منه ضربة واحدة لم تستطع أن تهرب وتبقى في مكانها، وإن ثني عليها الضرب سلمت وأمكنها الذهاب. وإذا دق القصب وهو رطب ووضع على العضو الذي دخل فيه الحديد جذبه. قال العشاب والصيدلي ابن بيطار رحمه الله: القصب منه الساحلي إلى الرقة ماه، وجل الناس يعرفونه. أصله إذا تضمد به وحده أو مع بصل الزير جذب من عمق اللحم أزيجة النشاب وما أشبهها من السلة والإبر، ويضمد به مع الخل فيسكن وجع انفتال العصب ووجع الصلب. وإذا دق ورقه وهو طري ووضع على الحمرة والأورام الحارة أبرأها. وقشره إذا أحرق وتضمد به مع الخل أبرأ داء الثعلبة. ودهن القصب إذا دخل في الآذان أحدث صمما، وهو القطن الذي في أطرافه. وورق القصب ما دام طريا فإنه يبرد تبريدا يسيرا. وقشور القصب إذا أحرقت فقوتها لطيفة محللة، وفيها شيء يجلو، وإسخانها أكثر من تجفيفها. والندى الذي ينزل على القصب ينفع بياض العين. وإذا افترش ورقه في بيوت المحمومين غضا ورد عليه الماء برد وكسر حدة الحر القوي، ونفع بمعونته في تبريد الهواء الواصل إلى العليل. وإذا أحرق الأصل وسحق وديف بمثله حناء وخضب به الرأس شد أجزاءه وعلق مسامه وأعان على إنبات الشعر. وأما قصب الذريرة فإنه يدر البول إضرارا يسيرا، ويخلط في أضمدة المعدة والكبد والأدوية التي يكمد بها الرحم بسبب أورامه، وبسبب إضرار الطمث فينفع جدا. وإذا طبخ مع النيل أو مع بزر الكرفس وشرب وافق من به حبن ومن به علة، وينفع من تقطير البول وشدخ العضل. وإذا تدخن به أبرأ من السعال وحده أو مع صمغ البطن، ويجتذب رائحته ودخانه في أنبوبة في الفم، ويطبخ وتجلس النساء في مائه فينفع أوجاع الأرحام، ويقع في أخلاط المراهم وفي بعض الدخن لطيب رائحته. وأما قصب السكر فمنه أسود ومنه أصفر ومنه أبيض، والأسود لا يعتصر، وهو يغلظ حتى لا تحيط به الكفان، وإنما يعصر الأبيض والأصفر، وعصارته عسل القصب، ثم يتخذ منه السكر. وقصب السكر لطيف ملائم للبدن نافع من خشونة الصدر والرئة والحلق، ويجلو الرطوبة اللطيفة ويذر البول ويولد نفخا، ولا سيما إذا أخذ بعد الطعام. والقصب ملين للطبيعة ويصلح لتهييج القيء إذا شرب على إثره ماء فاتر وتهوع بريشة طويلة مغموسة في الشيرج، ويدر البول ويذهب الحرقة الكائنة عند خروجه، وينفع من السعال، ويقطع الالتهاب العارض في المعدة برطوبته ولطافته، وينقي المثانة. يقول ديسقوريدوس: القصب منه ما يقال له بسطرس، وهو المصمت، وهو الذي يعمل منه النشاب أي السهام. ومنه ما يقال له شلس، وهو الأنثى، وهو الذي يعمل منه ألسن النايات الموسيقية. ومنه ما يقال له سور لعبات، وهو الكاباي، وهو كثير العقد غليظ الجرم ويصلح لأن يكتب به.
ومنه ما هو غليظ مجوف ينبت على شواطئ الأنهار يقال له دهس، ومن الناس من يسميه وقرباس، ومنه ما يسميه فرعنطس، وهو الساحلي إلى الرقة، لونه أبيض، وجل الناس يعرفون أصله. إذا تضمد به وحده أو مع بصر الزير جذب من عمق البدن ومن عمق اللحم أزجة النشاب وشظايا الخشب والقصب، ويجذب أيضا السلاء وما شابه ذلك. وإذا تضمد به مع الخل سكن انفتال العصب ووجع الصلب. وإذا دق ورقه وهو طري ووضع على الحمرة وعلى الأورام الحارة أبرأها. وقشره إذا أحرق وتضمد به مع الخل أبرأ داء الثعلب. وظهر القصب إذا وقع في الأذن أحدث صمما. وقد يقع بفعل القصب الذي يقال له فيريوربوس مثل ما يفعل الأموختطس. ويقول جالينوس: أصل القصب قد ذكر قوم أنه إذا خلط مع بصل الزير اجتذب من عمق البدن السلاء والإبر، لأن فيه قوة جاذبة وفيه من قوة الجلاء شيء يسير من غير حدة ولا حرافة. وأما ورق القصب فما دام طريا فهو يبرد تبريدا يسيرا، وفيه مع هذا الشيء من قوة الجلاء. وأما قشور القصب إذا أحرقت فقوتها لطيفة في غاية اللطافة محللة، وفيها أيضا شيء يجلو، وإسخانها أكثر من تجفيفها. وينبغي أن يحذر القطن الذي في أطراف القصب، فإنه إن دخل في الأذن منه شيء لحج بها وتعلق فيها جدا فأضر بالسمع، حتى إنه مرارا كثيرا ما يحدث صمما. وقال غيره: والندى الذي ينزل على القصب ينفع من بياض العين. يقول الشريف: وإذا افترش ورقه في بيوت المحمومين غضا ورش عليه الماء البارد برد وكسر حدة حر الهواء القوي، ونفع ذلك بمعونته في تبريد الهواء الواصل إلى العليل. وإذا أحرق الأصل وسحق وديف بمثله حناء وغضب به الرأس شد أجزاءه وغلق مسامه وأعان على إنبات الشعر. والله أعلم. انتهى الاقتباس.